أنا الأسير من بين الظلام أنادي أحلامي خيالي جروح قلبي تعاني فهل أحد يداوي أنقذوني من ظلام دامس أنقذوني أنقذوني لكني لا أزال صامدة خلف الحدود من بين السجان والجلاد فيا عالم المليار يا أمة المختار قولي لي من يمسح دمهم من يقبل جبينهم لكن سنعود لأننا الشموع الصامدة في وجه العاصفة القاهرة وسأبقى مع بلادي سأحميها بفؤادي بأنفاسي فورب العزة لنلين ما زال الدم في عروقنا يجري ما زال القرآن في قلوبنا يسري فك الله كيد كل الأسرى والمتقلين يا رب العالمين وشكرا.